بعض الاخطاء كيديروهم بعض الصباغه من بعد ما كيحكوا ال support ديالنا ديال l'enduit، كيحكوا بال carré حرش. راه الاخطاء اللي كيديروها غير كيشطبوا غير البيندا بهاد الطريقة هذه وكيشطبوا حتى الالومنيوم. الاخطاء اللي خصك تجنبها هي انك ملي تحك خاصك تشطب هاد الغرة هذه كاملة كما تلاحظوا معايا، شطبوا الحيط كامل. هانتوما لكم بهاد الطريقة كنمشي كنشطبوا هاد الغبرة كاع كامله، عاد يمكن لينا ن préparer الصباغه ديالنا ديال الصباغه ديال الماء، ال couche الاول وال couche الثاني. من بعد ما كتكون البلينتا مغلفه بال papier collant كنشطبوا الحيط ديالنا مزيان ونشطبوا حتى هاد الارض هادي، هاد الغبرة هادي اللي كتشوفوا معايا هنايا كنشطبوها. الغبرة ما تطوش عندنا هنايا في هاد البيت، عاد يمكن لينا نطلقوا الصباغه ديالنا ونخدموا مرتاحين. هانتوما كما كتلاحظوا معايا خصنا نشطبوا كاع الحيوط ديالنا كاملين من الغبرة.